السلام عليكم. زيدوا شوفوا هذا جينز تقريبا نقولوا simple، تسمى اللي تحب simple. هاي la couleur tendance، هاي تجي في ال vert هذه. هاي عجبتني هذه ثاني بزاف بزاف، هذه والله باهية و simple. কত আসছে আমার কত আসছে? কত বলছে আমি জানি না। 22 টাকা বলছে। 66 65 নেন। ها لازم والله غني كل يوم نشري وهرجهم. دير لي سخ والله غير les commandes هذا غير دير l'affaire والله غير يسخن، surtout ال tissu تيعو والله غير يسخن. ها هي هذا نصور لكم، راني نصور لكم في l'arrière، فهمتي؟ خاطرش les modèles الاخرين وكا كلهم ولاو في l'arrière design تاعهم، هاك يجيو في l'avant، يجيو في simple وكلشي يولي l'arrière. هاك يجيو درين باهيين باهيين simple هذا والله باهيين بزاف بزاف، ما يتكرهوش. ها شو هذا الموديل؟ هاك نزيد نصور لكم، صبرت. وفيهم في ال marron ثاني، اللي تحب في ال marron كاين. هذه جاية simple في l'arrière صح. simple حلوين. هذا ثاني السيد يشوف يصور. كاين هذا ثاني الموديل هذا، كاين هذا ثاني، كاين هذا ثاني. قلت لكم كل هذا يجيبوه في الدار. هذا ثاني به. اللي يحب style ثاني هذا. هذه ثاني باهي. هذه هي المومو اللي كتحوسي عليها، من بعد كي ديري لها بالسبته تاعها هاي تولي تجي مفليسيه يسموها. او في الضوء برك ما بانش la couleur تاعها باللي هي يجي noir noir noir. هاي هذيك كيفاش والله خير. ممنوع هنا، ما مشكلة، خذ هنا فوق عادي. هذا des modèles جايين شغل بالسمسم كنا. هذا كل جايين بالسمسم. هذا جايين تاني ما على بالكمش. هادو ثاني قلت لكم la couleur ال vert والله غير راهي دايره حاله. هادو ثاني باهيين. هذا ثاني باهي الموديل. هذا اللي فوق يريد هذا اكبر يسوي، هذا بيسوي نحسب قدر كان 80. بصح مش جاي كيفو 100%. روحي في بعضهم، شوفي كيف ترى الموديل الاخر اللي تعال تعال هذا هذه ترى الموديل هذا شوفوا. هذا des modèles جدد ثانية. هذا وزن. بارطاجي. السلام. السلام عليكم. باهي هذا الموديل. جايين عروض. إيه.